عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل الكور ديال شي على موقع www.exomaro.com. الوغ ندير واحد بيست اكزيرسيس بالنسبة للدوغري دو اوكسيداسيون كيفاش كنحسبوه. الوغ عندنا واحد 5 اكزومبل هنايا نخدموهم في سي سامبلومون. الوغ اول دوغري دو اوكسيداسيون دو اليمون الاول اللي عندنا سويبون هو اس دون غنحسبو اس دون H2CO4. سير اشنو كنعرفو هنايا؟ شنو عندنا اش او راه كنعرفو النومبر دوكسيداسيون ديالهم. اش كنعرفو انه كيساوي لنا بلس 1 او كنعرفو انه النومبر دوكسيداسيون ديالو كيساوي لنا موان 2. سي تري بيان. الوغ هنايا يعني اشنو عندنا هنا؟ H2 يعني اشنو غادي يكون عندنا هنايا؟ H2 غادي يكون عندنا جوج اش، يعني جوج فوا النومبر دوكسيداسيون ديال اش هو بلس 1. سي بيان. زائد بلس اس هنا نعتبرو اكس هو المتغير اللي ما عارفينوش. الوغ بلس 4 عندنا 4 او، يعني 4 فوا او عندنا وهو موان 2. سي تري بيان. كيساوي لنا شحال عندنا النومبر دوكسيداسيون هنا؟ ما عندنا والو، يعني غنحطو زيرو. سي بيان. دابا نعاودو نحسبو. عندنا جوج هنايا، عندنا ناقص 8 يعني اكس غتعطينا هنا جوج وناقص 8 هي ناقص 6 كيساوي لنا صفر، يعني اكس كيساوي لنا 6. الوغ النومبر دو اوكسيداسيون ديال سي ايكال 6 بالنسبه لهاد ليكواسيون هادي. الوغ نمحيو هذا نشوفو عاوتاني اكزومبل اخر. الوغ اكزومبل اخر اشنو عندنا سي ا دون سي ا او اش 2. الوغ شنو كنلاحظو هنايا؟ سي ا هنايا نعتبروه اكس بلس عندنا هنا راه او اش راه عندنا 2، يعني جوج او و جوج اش، يعني جوج او شحال عندنا فيها؟ موان 2 بلس جوج فوا بلس 1 شحال كيساوي لنا؟ شحال عندنا هنا في لاشارج؟ عندنا صفر، يعني زيرو. يعني غتبقى لنا هنا جوج في جوج هي جوج ناقص جوج هي ناقص 4 ناقص 4 زائد جوج هي ناقص جوج، يعني اكس ناقص جوج ايكال زيرو، يعني اكس ايكال 2. دونك النومبر دو اوكسيداسيون سي ا دون سي اش او اش 2 كيساوي لنا ايكال سي ا كيساوي لنا جوج. صافي. الوغ نفس الحاجه بالنسبه للاخرين. الوغ سي سامبل الاخرين صافي. الوغ الاخرين بغينا نحسبو اف او دون اف او 2 او 3. هنا عندنا اف راه عندنا فيها 2، يعني جوج اكس المتغير اللي ما كنعرفوش بلس 3 او 3 فوا موان 2 شحال عندنا في الدوغري؟ ايكال زيرو. الوغ جوج في هذا يعني موان 6، عندك اكس 2 ايكال زيرو. هاد 6 نجيبوها لهنا ونقسموها على جوج، يعني اكس كيساوي لنا 6 سور 2 كيساوي 6 على جوج ايكال 3، يعني اكس ايكال 3 بالنسبة لهاد الاكزومبل هذا اللي عندنا هنايا. الوغ 3 ولا اغلبية البروفات كيخدمو بحال هكا، اكس ايكال 3 كتكتب ديك الكتابة ديال 3 وكتحط بلس قدامها. صافي. الوغ نشوفو ليكزومبل اخر. بي دون H3 بي او 4. الوغ عندنا اش وعندنا او، خاصنا بي هي اللي اكس، يعني شحال عندنا من اش؟ عندنا 3 فوا بلس 1 زائد اكس اللي ما عارفينش بلس 4 او اش، يعني موان 2 ايكال شحال من الدوغري هنا؟ زيرو. الوغ 3 هنايا درنا 3 بلس اكس موان 8 ايكال زيرو. 8 و 3 يعني اكس 8 و 3 غتبقى لنا 5. هاد الخمسة نجيبوها لهنايا، يعني اكس ايكال 5. تري بيان. الوغ دابا نشوفو ليكزومبل اخر. 5 باش كنكتبو هنا اكس شحال كتساوي لنا؟ 5 يعني هكا، لا 5 كنديرو ليها بحال هكا بلس. تري بيان.
اكزومبل عندنا هنا هو الاخير سي ار دون سي ار دو او دو موان 7. صافي عندنا حنا بغينا سي ار يعني جوج اكس جوج فوا اكس بلوس او. وهنايا عندنا اكسجين عندنا 7 ناقص جوج كيساوي لنا عدد لا شارج هنا موان 2. صافي الوغ 7 في جوج هي 14 يعني اكس بلوس موان 14 هنا جوج كيساوي لنا موان 2. سي بيان. الوغ 14 إلا جبنا هنايا عطاتنا بلوس يعني 12 مقسومة على جوج تساوي لنا اكس يعني اكس كتساوي لنا 6. صافي سي بيان. الوغ 6 كي كنكتبو 6 بهاد الكتابة يعني 6 كنكتبوها بلوس هكا وهكا. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتو هاد البارتي. سي ان بل اكزومبل فيه سريع فيه بسيط بزاف. الوغ نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبة للشيمي.